سورة التين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والتين والزيتون زیر کو اور باریک کریں. وطور سينين وطور سينين وطور سينين والتين والزيتون وطور سينين طاق موٹا کریں. وطور سينين پڑھیں. زبانی. وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين پڑھیں. وهذا والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان
تقويم تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن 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 تقويم फी के बाद पॉज नहीं है, फिर से لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أحسनी أحسن हा को अच्छे से अदा करें. फी أحسن تقويم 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 لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم शुरू से والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ज़बानी पढ़ें शुरू से. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه ثم رددناه ثم رددناه ثم رددناه أسفل أسفل سافلين أسفل سافلين ज़ेर को और बारीक करें. ثم رددناه
والتين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين زباني والتين والزيتون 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 زي زين زي जी फिर से والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين بلد الدل जी जेर को और बारीक करें फिर से वहादल وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم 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 وعملوا الصالحات فلهم وعملوا الصالحات فلهم أجر فلهم أجر أجر غير ممنون غير ممنون فلهم أجر غير ممنون فلهم أجر غير ممنون فلهم أجر غير ممنون فلهم أجر غير ممنون أجر غير أجر غير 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 ممنون ممنون فلهم أجر غير ممنون فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فلهم
تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون زباني والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس यहाँ पे या कौन सी है? ठीक है, पढ़ें जरा। फमा बिद्दीन ज़ेर को और बारीक करें। अलैसा بعد بالدين بالدين दाल की जो शद है उसको सही से अदा करें। बिद्दीन पढ़े ना। शुरू से अजरुन रुन फिर से फलहुम अजरुन गैरु ममनून फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन अलैस अल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। फिर से देख कर पढ़े।
زبانی پڑھیں. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين. پھر سے فما